بكم في الدرس الرابع عشر من مرجع الجيد في الرياضيات للسنة الرابعة ابتدائي، درس تنظيم ومعالجة البيانات 2. إذا نبدأ على بركة الله بالنشاط الأول. أبحث. إذا حصل تلامذة قسم على النقط التالية في امتحان الرياضيات. إذا تلاميذ هذا القسم حصلوا على هذه النقط: 7 6 9 6 8 إلى غير ذلك. إذا المطلوب أولا ما عدد تلامذة هذا القسم. إذا كيف سنتوصل إلى عدد تلامذة هذا القسم؟ إذا سنتوصل إلى ذلك من خلال نقطهم. إذا التلاميذ حصلوا على هذه النقط، إذا سنحسب عدد هذه النقط. إذا لدينا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30. إذا عدد تلامذة هذا القسم انطلاقا من النقط التي حصلوا عليها هو 30 تلميذا. ثم باء ما عدد التلاميذ الذين حصلوا على النقطة 7 فما فوق. إذا غنحسبوا غير عدد التلاميذ اللي حصلوا على 7 فما فوق. إذا 9 أكبر من 7، إذا 1 8 2 7 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19. إذا عدد التلاميذ الذين حصلوا على 7 فما فوق هو 19 تلميذا. ثم جيم ما عدد التلاميذ الذين حصلوا على النقطة 6 أو أقل منها. إذا مادام أن 19 حصلوا على 7 فما فوق وعندنا 30 تلميذ، فعدد التلاميذ اللي حصلوا على 6 أو أقل منها غيكون بالضرورة هو 11 تلميذا، ولكن لكي نتأكد من ذلك سنعيد العد. إذا لدينا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. إذا هو 11 تلميذا. ثم السؤال دال: أسجل نقط التلاميذ في جدول. إذا هذه النقط هذه سننظمها في جدول. إذا الجدول الذي يمكن أن ننظم فيه نقط هؤلاء التلاميذ يمكن أن يكون على هذا الشكل. إذا مثلا النقطة 5، كم عدد النقطة 5؟ إذا هنا غنديروا النقط 5 6 7 8 9، وهنا نديروا عدد التلاميذ الحاصلين عليها. إذا مثلا 5 كم حصل عليها؟ 3 تلاميذ. إذا سنتأكد. إذا لدينا 5 هنا، 1 2 و3، إذا حصل عليها 3 تلاميذ. ثم 6 حصل عليها 8 تلاميذ. إذا سنتأكد: 1 2 3 4 5 6 7 8، إذا حصل عليها 8 تلاميذ. ثم 7 حصل عليها 7 تلاميذ. إذا سنتأكد. إذا 1 2 3 4 5 6 7، إذا 7 حصل عليها 7 تلاميذ، و8 حصل عليها 8 تلاميذ. إذا سنتأكد من جديد: 1 2 3 4 5 6 7 8. بينما 9 حصل عليها 4 تلاميذ. إذا 1 2 3 4. إذا هكذا سننظم هذه المعطيات في الجدول. الآن هاء: أمثل هذا الجدول بمدراج. إذا هذا الجدول الذي أمامنا سنمثله بمبيان عبارة عن مدراج. إذا المبيان اللي غادي نديرو سيكون على هذا النحو. إذا
إذا في هذا المحور غنديروا عدد التلاميذ. إذا عدد التلاميذ غنديروا من 1 إلى 8. ثم أيضا في هذا المحور غنديروا النقط المحصل عليها. إذا غنديروا النقط المحصل عليها. إذا عدد التلاميذ الحاصلين على النقطة، مثلا النقطة 5 هي هذه. إذا النقطة 5 كم عدد التلاميذ الذين حصلوا عليها؟ إذا حصل عليها كما رأينا في الجدول حصل عليها 3 تلاميذ. إذا 3 تلاميذ حصلوا على النقطة 5. إذا النقطة 5 هي هذه، كم حصل عليها؟ قلنا 3 تلاميذ. إذا 3 تلاميذ هو هذا عدد التلاميذ. إذا هنايا ونرسموا المدراج ديالنا هكذا. ثم النقطة 6، النقطة 6 حصل عليها 8 تلاميذ. إذا النقطة 6، إذا النقطة 6 هي هذه. شوفوا عدد التلاميذ اللي حصلوا عليها قلنا هو 8. إذا غنمشيو مع 8 ونديروا المدراج ديالنا هكذا. ثم النقطة 7 حصل عليها 7 تلاميذ. إذا النقطة 7 هي هذه. غنمشيو حتى نتقادوا مع 7. إذا هي هذه 7. النقطة 7 حصل عليها قلنا 7 تلاميذ. نديروا المدراج هكذا. ثم النقطة 8 حصل عليها 8 تلاميذ، أو عفوا النقطة 8 حصل عليها 8 تلاميذ. إذا النقطة 8 هنا. إذا النقطة 8 هنا قلنا حصل عليها 8 تلاميذ. إذا غنديروا المدراج ديالها أيضا هنا. هكذا. ثم النقطة 9 حصل عليها 4 تلاميذ. إذا النقطة 9 هي هذه، حصل عليها كم من تلميذ؟ حصل عليها 4 تلاميذ. إذا غنديروه بحال هكذا. ثم هذا هو المدراج الذي سنحصل عليه. إذا النقطة يمكن أن نقرأه هكذا. النقطة 5 حصل عليها 3 تلاميذ. النقطة 9 حصل عليها 4 تلاميذ. النقطة 7 حصل عليها 7 تلاميذ. النقطة 6 حصل عليها 8 تلاميذ. النقطة 8 حصل عليها أيضا 8 تلاميذ. إذا هكذا يمكن أن نرسم هذا المبيان بمدراج أو بأعمدة. ننتقل إلى التمرين الثاني. يمثل الرسم التالي تطور عدد سكان مدينة مغربية. إذا كل نجمة هكذا فهي تساوي 5000 شخص ما بين سنة 2000 و 2015. إذا سنة 2000 قلنا كل نجمة تمثل 5000 شخص. إذا هنا كم لدينا من نجمة؟ 1 2 3 4 5 6 7. إذا غنضربوا 7 في 5000. إذا 7 في 5000 فهي تساوي 35000. إذا نضرب فقط 7 في 5 ونضيف 3 أصفار. إذا تساوي 35 شخصا. ثم هنا في 2008 كم بلغ عددهم؟ إذا سنحسب عدد النجوم. إذا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا 10 سنضربها في 5000. إذا فهي تساوي 50000. ثم سنة 2015 كم لدينا من نجمة؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. إذا 14 مضروبة في 5000. إذا 14 في 5000 غتعطينا 70000.
إذا ألف أملأ الجدول السنة وعدد السكان. إذا سنة 2000 قلنا عدد السكان كان هو 35,000. ثم سنة 2008 أصبح 50,000. ثم سنة 2015 أصبح 70,000. إذا باء أكمل المدراج التالي الذي يمثل بيانات الجدول. إذا سنة 2000، إذا في السنة 2000 وهنا عندنا العدد بعدد السكان بالآلاف. إذا في سنة 2000 قلنا كان 35,000 أي إلى حدود هنا، إذا 35,000. إذا سنة 2008، إذا 2008 فين غنلقاوها بعدا؟ إذا هنا ما بين 2005 و 2010 عندنا كم من تدريجة؟ 1 2 3 4 5. كل تدريجة تمثل سنة. إذا 2008 غادي نلقاوها هنايا، إذا هنا غنلقاو 2008. ثم كم بلغ عدد السكان؟ بلغ 50,000. إذا غنمشيو ل 50,000 هي هذه. إذا غنطلعوا ونتقابلوا مع 2008 ونديروا المدراج. إذا المدراج غادي يكون هكذا. إذا هكذا سيكون المدراج. إذا 2008 هنا، ثم هنا 50,000. ثم سنة 2015 بلغ 70,000. إذا 2015 هي هذه، غنمشيو معها تنتقابلوا مع 70,000. 70,000 هي هذه، ونرسموا المدراج ديالنا يكون بشكل صحيح. إذا المدراج ممكن نديروه هكذا. إذا هكذا. إذا 2015 بلغ عدد السكان 70,000. الآن التمرين الثالث: فيما يلي أطوال بالمتر لنمو شجيرة خلال 9 أشهر. إذا في الشهر الأول كان طولها هو 0.5 متر، الشهر الثاني 0.75، الشهر الثالث 1 متر، إلى غير ذلك. إذا عندنا هذا الطول ديالها خلال 9 أشهر. ألف أمثل في مبيان بالخطوط. إذا بغينا مبيان يكون بالخطوط نمو الشجيرة خلال هذه المدة. إذا غندير واحد المبيان بالخطوط. إذا هذا المبيان ممكن نديروه على هذا الشكل. إذا في هذا المحور غنديروا الشهور من 0 إلى 9، حيث عندنا 9 أشهر خلال 9 أشهر. وفي هذا المحور غنديروا طول الشجرة بالمتر. إذا 1 متر، 2 متر، 3 متر. علاش؟ حيت راها وصلت فيما بعد ل 3.3 متر، كان هو الطول الأقصى ديال اللي وصلته هاد الشجرة. إذا ممكن هنا نزيدو كاع هنايا ونديرو هكذا، ونديرو هنا 4 متر، نديرو هنا 4 متر. إذا في الشهر الأول كان طولها 0.5 متر. إذا في الشهر الأول هو هذا. إذا من هنا حتى لهنا عندي متر. إذا من هنا غيكون عندي نصف متر. وفي الشهر الأول إذا هنا غتكون في الشهر الأول غتكون كانت هنا. ثم في الشهر الثاني 0.75 متر. إذا مازال ما وصلتش المتر. إذا هنا 0.5 في هاد التدريجة 0. إذا في هاد التدريجة هذه غتكون 0.75 وغنديروها مقابلة مع الشهر الثاني. ثم في الشهر الثالث وصلت ل1 متر. إذا 1 متر هي هذه في الشهر الثالث. إذا غنديروها هنا. ثم في الشهر الرابع 1.3 متر. إذا الشهر الرابع هو هذا، غنطلعو حتى نتقادم مع 1.3 متر. غادي تكون عندنا تقريبا غادي تكون هنا. ثم في الشهر الخامس 1.7. إذا هذا الشهر الخامس غنطلعو حتى نتقادم مع هنايا. إذا هنا غتكون 1.7، يعني ما وصلش لجوج. ثم عاد في الشهر السادس وصلت ل2 متر. إذا في الشهر السادس، إذا هذا الشهر السادس
غنطلعوا معاه حتى نتقادوا مع 2 متر. إذا هنا ثم في الشهر السابع كم؟ 2.4 يعني ما وصلش للنصف. إذا هنا عندنا 2.5 وهنا 2.4 في الشهر السابع غادي تكون هنا. ثم في الشهر الثامن 2.9 يعني ما وصلش ل3 غادي تكون هذا في الشهر الثامن غتكون هنا يعني ما وصلش ل3. وفي الشهر التاسع 3.3. إذا في الشهر التاسع هو هذا غنطلعوا معاه حتى نوصلوا نفوتوا 3 متر. إذا هنايا غادي تكون 3.3 ونرسموا بعد ذلك الخطوط. إذا سنصل بين أو سنجمع بين هذه النقاط. إذا سنجمع بين هذه النقاط هكذا. هكذا. إذا هذا مبيان بالخطوط يبين طول هذه الشجيرة على امتداد 9 أشهر. السؤال باء: أضع علامة أمام أو على الجواب الصحيح. كان طول الشجيرة 2.2 متر بين 4 أشهر و6 أشهر. إذا 4 أشهر هي هذه و6 أشهر هي هذه. إذا كان طولها هو 2.2 متر. إذا كما نلاحظ فحتى الحدود 6 أشهر ومع ذلك كان طولها فقط 2 متر، و2 متر راه أصغر من 2.2 متر. وفي 4 أشهر كان أو بين ما بين 4 أشهر و6 أشهر كان طولها 1.7 ووصلت إلى 2 متر. إذا هذه معلومة خاطئة. علاش؟ لأن واخا وصلت حتى ل6 أشهر كان الطول ديالها فقط 2 متر. ثم كان طول الشجيرة 2.2 متر بين 6 أشهر و7 أشهر. إذا 6 أشهر كان طولها 2 متر و7 أشهر كان طولها 2.4 متر. إذا 2.2 متر بالفعل كانت بين 6 أشهر و7 أشهر. إذا هنا كاينه 2.2 متر محصورة بين 2 و 2.4 أي بين 6 أشهر و7 أشهر. إذا هذه معلومة صحيحة.